السلام عليكم، واقعد عليكم حلقة جديدة من ميم ميم ميم، من سلسلة اللي يحبوها الملايين، اللي تجيكم كل يوم سبت الساعة 8. ان شاء الله الاسبوع انشرها بالوقت المحدد، مو مثل كل اسبوع، اقول لكم الجمعة تنزل السبت، اقول لكم السبت تنزل الاحد، اقول لكم الاحد راح تنزل وراها باسبوع. بس ان شاء الله يعني هالحلقة تنزل يوم السبت، لان حلقة اليوم مميزة. اليوم ما راح نباوع نكات ال Reddit، راح نباوع memes الانستغرام. نعم اخواننا الاعزاء، لقيت صفحة على الانستغرام اسمها بلاوي التيك توك UN 2 I 2، حاط هاي الصوره، يعني راح ابوق من عندك المحتوى، اتمنى ما تزعل، يعني هاي سويت لك اعلان مجاني. هذا الشخص اتابعه من زمان، بس عفته لمدة تقريبا شهر وشويه، قلت حتى المنشورات الجديدة مالته ما اشوفها، اشوفها وياكم انتم. ينشر فضايح التيك توكريه العراقيين، فما كان ما نروح ادور على الفضايح مال التيك توكريه العراقيين، راح نشوفها بهذا الفيديو. حطوا لنا like واشتركوا بالقناه، خلينا نبلش. من الاخير لا حيتحدى الاسد وحق ربك، من الاخير لا حيتحدى الاسد، ملك التحديات، اله التحديات انا وحق ربك. شوفوا كل شيء ماضي، كل شيء ماضي. هاي اتذكرها شباب، هالقطعه مال مرمر تصير ارخص نوعيه، بحيث يعني تحطها بالحمام تنكسر، تحطها بالمطبخ تنكسر، تحطها بالسقف تنكسر، شلون ما حد يعرف. المهم حق ربك الضربة الاسدية. هاي اضربها عاد. حق ربك الضربة الاسدية وحق ربك، لا اتزحزح ولا اتدحدح. ولا اتدحدح. وحق ربك هاي الورقة، جا جا جاي لك، جاي شوف هالورقه، جاي شوف هالورقه. وحق ربك، وحق ربك. واحد كاتب له وجهه صار بلون التانكي. والله قاعد اشك بالحكومة تخبط كريستال ويطحن مع العصا، نص الشعب شافط. عوفوا عوفوا، ريحه المرافق مأثرة عليه. بزين ماكو ميزة الريحة بالتليفون. التعليقات الواحد نكات. اللي بعده. يعني حط روحك مكان عزيز المتابع. اول شيء يعني قاعد بحديقه بنص ولابس رسمي ولازم كرتونة فارغة بيده وقلم، بدا هذا قلم اصلا، مسوى هالتسريحه الويرد ولابس نظارات شمسية. يعني هو يعني النكتة مالته انه يشوفوني انا احكي انجليزي واغني انجليزي، يعني بس هو مو انجليزي ولا اصلا اكو هيك لغة، بس يعني يشوفون انه انا احكي انجليزي بس. ليش؟ اللي بعده. شباب بنات. شبينا يقرص المجلس؟ لا. ابو السايبه، ابو السايبه. شبيه؟ شبيه يقرص المجلس؟ ما بي شيء. ايش شبينا؟ قرص مجلس. مو قلت لك لا. like متابعة حركة براور. والله شباب بنات شبينا؟ مجلس قرص. بس سؤال يعني انت بان عليك انسان يعني واعي ذهنيا، وعمرك يعني اقل شيء صار عمرك 20، روح خلينا نقول عمرك 18 سنة، ليش تسوي هالحركات على مود كم like؟ المهم اللي بعده. بابا اسود. نفسه. بده يقرصني، شفت اللي انا شفته؟ بده يقرصني يجرني. بابا اسود بده يقرصني. ما فهمت شنو قال، بس يعني الظاهر انه سالفة بيض همين. استمر البشرية كلها ضدك. حزين هواي نايم الدنيا من دونه. اهم شيء الربع دينار، يعني شوفي يراوي المتابعين انه انا انسان مكتفي ماديا. من اباوع لنفسي بالقوري. لا تنمر، لا تنمر. حزين هواي هاك هذا ربي حبيبي ما خليت like. نجي شباب على هذا الشخص، هم يطلع لي اكثر من مرة بالتيك توك، ما بي شيء يعني ذهنيا ما بي شيء، ومو تقول يعني غنى مرة واحدة والناس قالوا له لا تغني بعد وهو وقف، لا دائما يطلع هيك فيديوهات سخيفة خلينا نسميها، وكل الناس يكتبوا له كافي، لا تسوي هيك بروحك، روح اهتم بحياتك، سوي فد شيء ثاني. بس هو شاف انه اكو شهرة سلبية صارت له فاستمر بها. انا دائما اقول حتى لاصدقائي انه انت اذا تريد تشتهر مواقع ال social media بشكل عام لازم تكون انت واحد من اثنين، وحفظوها، يعني 100% راح تنجح، اخذها من عندي. اما تكون الافضل في كل شيء، اما تكون الاسوأ في كل شيء. هذول الجماعة خاصة ال TikTokers العراقيين يعني شافوا انه انا اكون الافضل في كل شيء صعبة، فقالوا خلي اصير اسوأ في كل شيء. بس كركي صعبة واحد يكون الافضل في كل شيء، ماكو شيء اسمه انا الافضل في كل شيء، بس اقلها انه انا مثلا من كل شيء اكون زين. انا اليوم احتاج اسوي face cam، راح اصير زين نسبيا بالكاميرا، اصير زين نسبيا بالاضاءه، اصير زين نسبيا بالمايك، اصير زين نسبيا شلون اطلع قدامكم. على العموم اللي بعده صاحبنا الانجليزي. We, large, women were brave heart, Minister Freeman, the nine, das Gefühl with me heart. Woe me, the heart for bro, all the last time for no. The old poor, last, the elephant, wool, lamb, wildebeest, fruit, oh, last go, move, lamb, help to brew. جوارينا مشلول صار له 20 سنة، من شاف المقطع قام على حيله حتى يطفي الراوتر. من امك امريكية وابوك من السماوي. شوفوا شباب، هذا الشخص، هذا ال TikToker خلينا نسميه، ما بيجي امانه، okay سوى بالشغل وجاي يونس روحه وجاي يضيع الوقت في شيء خلاه غير مضر. فانا مو كله ضده، خليه يستمر بالشيء اذا هو يحبه، بس اهم شيء ما يتطرق المواضيع تافهه جدا. اللي بعد. صورتي دياموس. إيه. انتم اهل الشركه ليش تخلوا صورتي دياموس؟ خلوا صورتي حتى تعبون روبه حلوه، روبه من هاي الروبه الزينه حلوه حلو. ست لك فيديو انه انت جاي تقول للشركه مال الالبان هاي انه وخروا صورة الجاموسه وحطوا صورتي حتى اللبن يصير حلو. عطر الشيخ زايد، عندي رساله للشيخ زايد، على العطر مالتك لا تحط صورتك، حط صورتي عافيه، هي صورتي احلى حتى العطر يصير بيه ريحه شوفوا لازم تزوجونا، زوجونا. ما زوجكم، ما زوجكم، ما زوجكم، لا في الغلط، لا لا غلط، غطوهم غطوهم غطوهم. ليش؟ شنو هاي؟ ليش تذلون بنفسكم؟ لا احنا ضحكنا ولا انتم ضحكتوا، هاي مذلة لنفسكم، والله حرام عليكم. شنو ما تحترمون ذاتكم؟ الله يهديكم ويصلح حالكم. هذا صاحب التعليق اختصر كل شيء، حكى كل شيء. اللي بعده. تقطع علاقتك وياي. اي. اقطع لسانك عني. اوكي. بقطع النعال على راسك. لا ليش؟ احترم نفسك. اقطع. انت اقطع. تقطع لسانك. ما اريد اقلب واحد طبيه، ما اريد اكل واقف على ذبان، ما اريد اقلب واقف على ذبان، ما اريد اكل واقف على ذبان، ما اريد اقلب واحد طبيه. انت اخوي حكيت عليك مقطع اليوم، والله ما اريد اكمل، ما اريد انا اجرحك. شباب اذا يطلع لي بعد هذا الشخص راح اسوي له skip. واخيرا ارتاحت. ليش؟ بيتي واشتريت لي مزرعه معزوله، بعد ما حد يندني وبعد ما حد يقول لي ام اعطيه. اوكي. واخيرا هذا شباب، هذا اشتهر بكلمة ام اعطيه، فقاموا الناس بالشارع يتنمرون عليك لا معطى. هاي معلومه جديده. الحد شباب المضغوط من الجاموسه، خلينا نشوف ايش راح يحكي. هذا كبش راح اقلب لكم مخدر. هذا شباب حيرة والله العظيم. احكي عليهم كرك، ليش تحكي؟ الرجال يريد يونس نفسه، يريد يغير جو، يريد يطلع بهاي الصورة. انت ايش عليك اصلا؟ خلنا الاعزاء ادري انا ايش علي، بس انا هم صانع محتوى وعراقي اسمي، وهذول هم يسمون صناع محتوى المفروض وعراقيين. فجاي يأثرون علي، فخلوني احكي اللي بقلبي. حجي اكسر التليفون مالتك وكاف تصوري فيديوهات لا مضحكة، وجاي تقلل من قيمة شيباتك، وجاي ما ادري اذا عندك اولاد، اذا عندك اقارب، انت جاي تسيء لهم موبايل مقاطع مالتك. اذا تيجي تسوي هيك شيء، نصيحة الي والله، ما قال لك اعتزل ولا تسوي هيك شيء. اذا انت واهسك بال social media ادخل بيها، بس ضيع لك باليوم 30 دقيقة الى ساعة تتفرج مقاطع تعليمية. واحد شلون يصور، شلون يمنتج، شلون يختار اغنية، شلون يرتب الفيديو مالته، شلون يختار زوايا تصوير حلوة، شلون يحط له اضاءة حلوة، شلون يسوي له محتوى من الصفر. اكو هواي فيديوهات على اليوتيوب ترى عبارة عن كنز، تقدر بس باليوم تضيع لك نص ساعة اللي هي 30 دقيقة، يعني مقطعين خلينا نقول باليوم، على مدار شهر انت راح تصير تسوي محتوى احسن مني. فوالله السالفة مو صعبة، بس انت ما تريد تنجح، انت ما تريد تتطور، انت تظل بهذا المحتوى حتى الناس يضحكون عليك. وها هي اللي بعده. سموا لي على هذا المقطع وسووا عليه tag. tag. اريد لكم مراد علي مدار نضرب ست طلقات ومات. زعم انا مراد علي مدار وراح نضرب ست طلقات وراح اموت، وزعم راح يضربني ست طلقات ما نعرف وياه شخص مخفي. سموا لي على هذا المقطع. صراحة عطر عيني شباب، لأن الشيء اللي شفته سوى ريحة بعيني. هسه أحسن. كل ما نخطب ما حد يعطينا مرة. ليش؟ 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 كركي جزء عندهم مشاكل عقلية براسهم فجأة يسوون هيج. اخواننا الاعزاء okay هذول عندهم مشاكل عقلية، ليش المصور ما جاي يقول لهم كافي؟ ليش اللي جاي ينشر لهم المقطع ما جاي يقول لهم كافي؟ ليش الناس الدار مدايرهم هاي بيوت هاي ترى، ليش الناس دار مدايرهم ما جاي يقول لهم كافي؟ هذول صاحين ما بيهم شيء، بس هم جاي يسوون هذا الشيء بارادتهم. هذا الشيء غلط، واضح هو غلط، ما يحتاج انه انا اعلق عليه. بس هذول يدورون شهرة سلبية مثل ما حكينا، اللي هو اغلب العراقيين جاي يستسهلون السالفة، اسوي روحي تافه، اسوي روحي غبي، اسوي روحي الأسوأ في كل شيء، اشتهر. شيفان شباب تيك توك تكري المفضل. اخيرا طلعوا له فيديو. السلام عليكم. طبعا هنا واقف ما عندي شغل، قلت شو اسوي، بعدين اتذكرت جبت هذا التانكي وخليته للحمام، لان مثل ما تعرفون الحمام ما بيه تانكي ميه. انه جبت هاي الصندة ترست التانكي مثل ما تشوفون شباب، وخليت له حنفية. قلت شلون اوصل الحنفية شلون؟ داخل الحمام. جبت هاي الخشبة. بابا، شباب، شرتها. مبدع مثل ما شيفا. تشوفون شباب، وجبت هاي الصندة همين قصيت منها. شوف وهناك اخترعت. شديت الخشبة والصندة وسويت حنفية داخل بعد. المهم جيت جبت الصندة بس شوية ما تصل بعيدة، فريت الحنفية هذه مثل ما تشوفون، شكلت هاي. الله يا شيفان، مبدع شباب شيفان والله عدد الشقة. هذا اكو بيهم يسوون محتوى فاشل وهم على فطارتهم، بس هذا يسوي محتوى فاشل بس بذكاء، يعرف شلون يضيف صوت، شي يصور لقطات، يعرف شلون يسوي كثرة بدون منفعة. بهذا الفيديو علمنا شلون نسوي لنا بوري داخل. ما اعتقد انت بيا فترة من فترات حياتك راح تحتاج تتعلم شلون تسوي بوري داخلي، بس اقل اكو ناس تعلموا شلون يسوون بوري داخلي. Oh my God. تحياتي شيفان، بشرفك راسلني على الانستغرام، خل لنا مقطع مشترك انا وياك. والله مو شقه، والله العظيم اذا اجيك على العراق بعد. وين انت بيا محافظه؟ بالناصريه، اجيك على الناصريه. والله بس قل لي راسلني على الانستغرام. انتظرونا قريبا بغاني جديدة، انتظرونا قريبا. إيه. على الساحة العراقية الجديدة، انتظرونا. شباب انتظروه فضوني. اللي بعده، اللي بعده. من واحد طويريج كما عودناكم. كم؟ أبيض. أبيض. أصالة. أصالة. أناقة. أناقة. الدقة. الجمال. أناقة. افتهم. وشياكة. الشياكة جديدة. دقة وجمال. أسود يعني واحد على واحد. ما تقنعني هاي طويريج، وهم راح ارجع واقول لك وعلي بن ابي طالب احطك بين المطرقه والسندان. شايف بقى المصور قال له باوا اخوي العزيز انا راح اصورك على التيك توك تجيب لنا خوش مبيعات. Okay انت بس عيط، امدح التيك توك مالتنا. ونشر المقطع وشاف سلام الكركي. لماذا؟ لماذا؟ ليش؟ ليش جاي تعذبوني؟ شوف عزيزي يا ابو شارب الانجر بيتريلي، يعني انت محتواك انت تروج مبيعاتك على عيني وعلى راسي يعني، وتي تروج بهذا الاسلوب انه الحماس والهاي IShowSpeed العراق راح تصير انت، يعني بالتوفيق لك والله يرزقك ان شاء الله. بس يعني هدي هدي، اكتب لك سكريبت. يعني انا اقول لك بابا قبل ما تبلش افتح التليفون مالتك، اكو شيء اسمه الملاحظات، اكتب فيه سكريبت، جيب لك ورقة وقلم اذا انت ما تعرف التليفونات، واكتب بيها مثلا بهذا المقطع راح اقول هيجي وهيجي وهيجي وهيجي، واقراها احفظها، او اقرا لك سطر احكي سوي cut، اقرا لك سطر احكي سوي cut، يعني حتى يكون كلامك موزون. عزيزي ابو شوارب شكرا. شاربك دز لي توك توك باوع، صار طلعتك بالقناة وانت انت من طويرج، دز لي توك توك هديه والله اصور بيها فيديو. بعد يا داق على زردوم عيون البوم، يا داق على زردوم عيون البوم، انا رايح ورا الدوم لحقيني، ميلي على يميني والله ميلي، العين سود شحال اجر الميلي، ميلي على ما عيونه خضر مو سود، ميلي على يميني والله ميلي. خلاص مساء الخير عبيد. صح. جسر اول مرة اشوفه. والله والله شو نسوي اخوي، سوينا جسر وفنهم والله عليهم. يلا والله تدري تعبون الشباب الواد الناس هناك، اما بس معنا فراري، شوف بس ما يفرق منك فراري، اما الفنهم الله عليهم، هذا شوي قربوا جسر قربوا علينا. صحيح. وتحياتي لهم الفنهم الله عليهم. شوف صار الفيديو حلو ما بي شيء يعني، هسه بغض النظر يعني عوفوا مثلا هاي السوالف الثانية، بس يعني جاي يشكر الناس القائمين انه سووا له جسر بعد عناء وهاي، لو يعني هو ابسط حقوقه المفروض انه هذا يصير بدون ما واحد يشكرهم، بس يعني ما كان ما يغلس صور فيديو، يعني هاي شيء ينحسب له. السلام عليكم. طبعا شباب شيفان سماع راح اطبخ طبخه خبه، عندي زيت قديم زيت شباب الزيت من قد ما قديم حتى اعتقد صار بي كائنات حيه، منين ارجع الفيديو ما يرجع الانستغرام. الان شباب نصيحة، الزيت يعني اشوي بيه مرة او مرتين، وراها كيميائيا الزيت راح يصير بيه مواد سامة، فيعني نصيحة من اخوكم المطلع يعني ان شاء الله على الامور، فابحث عليها وشوف النوعية مال الزيت مالتك، وشوف المكونات مال الزيت اللي تستخدمه، ودور عليها بالانترنت، وحتى تعرف كم مرة هو صالح انه يبات انه ينشوي بيه. شكرا وجزيلا. سيف وكاظم حمود الكويتي، هواي عالم تسأل شنو محتواكم؟ تفضل اغاتي. هذا المحتوى مال سيف وكاظم. وانت شنو حميد؟ يا طيب ليش يا طيب. احسن احسن. Okay, in the hand it helps us do can you do you play you can go to this tabuga. اللي بعد. مساء الخير. طبعا شباب جيت على البيت لقى ظهرنا جاي اكل خبزه وخياره خطيه، قلت له ظهر قوم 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 الفلوس وسخ دنيا شت تسوى، قوم شوية اسوديك للمطعم اوشلك. المهم انا جيت صعدت ظهرنا بالستوته، اسمه ظهرنا؟ والله ظهرنا تشلب زين. وصلنا بالمطعم ظهرنا شوية مستحي. المهم الشباب مثل ما تشوفون انا جبت بيبسي، قلت ظهرنا اليوم وما اخليك شي ما تاكله. المهم شباب مثل ما تعرفون ظهر قال انا اريد لحم بعجين، شفتك انت تاكله بالتصوير واريد اذوقه، قلت له تمام تعال. مثل ما تشوفون شباب هين جاي يسوي ظهرنا لحم بعجين، وهين جبت اللحم بعجين قدام ظهر، قلت له يلا ظهر اكل اكل شوفني سباعيتك بالاكل، وانا خليت له طلعت بالغلط طلعت. يدي تاندهم تاندهم يدي تاندهم تاندهم يدي تستو هتملتا. هذا 44 انت اللي راسك وبالنار وزيت ولك انت من يوم اللي واطلع برا الرجال. هذا ليش سويت؟ شباب ترزلت، فراح نختم حلقة اليوم. شكرا على مشاهدتنا، تابعتون جزء ثاني من تيك توك، في الانستغرام، في حلقة ميم ميم ميم. اكتبونا بالتعليقات. bye bye.